كيف قلت الصديق ديالكم، حنا كنا عارفين مقابله ديال العودة ما غتكونش سهله، خصوصا انا مريت من هذا النادي، هذا النادي اللي كبير وكبير بزاف، ديما كطمح الالقاب، ديما الجمهور ديالو ما كيبخلش عليه، فيما كيحتاجو كيلقاه وراه. انا كيف قلت لك مريت من هذا النادي، الجمهور ديما كيكون ورا رقم واحد، كيدفعك وكيشحنك باش ديما نحو الفوز. الحمد لله كنا دوينا اللاعبين مع بعضياتنا على قبل باش نفكروا ما يتسجلش عندنا هدف بداية المباراة اللي غادي يصعب المقابله. بقينا مركزين، كيف قلنا تسجل علينا الهدف الاول، الحمد لله تداركنا الموقف، عرفنا كيفاش نحافظوا على النفس ديالنا، والحمد لله داكشي اللي تأتى لينا، تأتى لنا التاهل. كنبغي نشكر جميع اللاعبين على هذه الروح القتالية اللي قدموا في مباراة اليوم، وكنبغي نتمنى للجيش الملكي حظ اوفر في باقي المسابقات ان شاء الله. واحد الوقيته شفنا شي اعتذر للجماهير وكان عنده واحد التواصل. كيف قلت لك انا جمهور الجيش الملكي، الفترة كاملة اللي قضيت معاهم ما شفت منهم غير الخير، وكذلك انا ما شافوا مني غير الخير. كنت كل مباراة كندخل عندي هدف واحد هو الفوز باش نسعد الجماهير ديال الجيش الملكي، ما دخلتش ولا بنقطة عرق كيف كنقولوا. اليوم تحدي جديد، انا في نادي جديد اللي هو نادي بيراميدز، حتى هما كانوا ما عاطيني الثقة كيف جابوني في الاول، الا هو واثقين فيا، ما يمكنش ليا نبخل عليهم. انا لاعب professionnel، خاصني اي نادي مشيت ليه غنقاتل عليه، وعادي كيطراو بعض المناوشات عادي، والحمد لله راه ما شافوا مني حتى شي ردة فعل، حيت انا كنقدرهم وكنقدرهم بزاف، وهذه هي كرة القدم.